باوع هاي فضال مال الفلبينيين، هاي الاكل مال اهل الناصريه، هذه روبه وخبزه. بابا عمي ايش كليت انت؟ ايش كليت عمي؟ ايش كليت عمي؟ احكوا الحقيقة، احكوا لله، احكوا لله، احكوا لله، هاي روبه وخبزه، احكوا لله ايش كليتوا؟ روبه وخبزه. ايش كليت عمي؟ احكي لله ايش كليت؟ اهل الناصريه انتم؟ والله لبنه وخبزه واحدة صغيرة شركتها، يعني والله حتى تشي، يعني انا اقول لك احكي لله، انت بمكة احكي لله ايش كليتوا؟ ايش كليتوا؟ احكي لله ايش كليتوا؟ هذا من ايش وقت ما ماكلين؟ من ايش وقت ما ماكلين؟ من امس ما ماكلين. هذول حجاج اهل الذيقار، ذول حجاج الناصريه، ذول حجاج الناصريه، خبزه وروبه، ذول حجاج الناصريه، صار لهم يومين ما ماكلين. وين؟ صورتهم؟ لا صورتهم خذيتهم ذول.